السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. في الفيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا كيفاش ننستاليو بي اش بي في اوبونتو. دونك شفنا من قبل كيفاش ننستاليو اباتشي وشفنا كيفاش ننستاليو ماي اس كيو ال. دونك بقى لنا بي اش بي. اون فوا ننستاليو اباتشي ماي اس كيو ال بي اش بي نقدروا نبداو لو ديفلوبمون ويب، نقدروا نبداو لا بروغراماسيون ويب افيك بي اش بي. دونك باش ننستاليو بي اش بي ولا باش ننستاليو اي حاجه في اوبونتو، كما العاده اول حاجه نديروها هي sudo apt update نتاع لو سيستم تاعنا. دونك فوالا sudo apt update. دونك لوبيراسيون هذه راح تدي لكم وقت على حساب الكونيكسيون تاعكم، على حساب لو سيستم تاعكم اجور ولا لا. دونك انا بور موا قريب تكمل. فوالا دونك هكذا كملت. أو يقول لي 7 packages can be upgraded, run apt list upgradable to see them. دونك apt list هذه ما عندهاش علاقة ب PHP، جست حبيت نوريكم كيفاش تعرفوا لي باكاج اللي تقدروا يتابجريداو. فوالا دونك هذا هما لي باكاج اللي نقدر نابجريديهم. بون باش ندير ابجريد واش ندير sudo apt upgrade، مي بور لو مومون انا مش راح نديرها بيسك ماهيش ما عندهاش علاقه بالبي اش بي، ماهيش نيسيسير. دونك نكملوا الانستالاسيون تاعنا تاع بي اش بي. دونك لا ديرنيير فيرسيون تاع بي اش بي في لو مومون دونجسترمون تاع هاد لا فيديو هي لا فيرسيون 7.4. دونك حنا راح ننستاليو لا فيرسيون 7.4. كيفاش تنستاليو لا فيرسيون 7.4 تاع بي اش بي؟ واش هي لا كوموند؟ هي لا سويفونت sudo apt install -y php 7.4. بالك تقولوا لي واش هي -y هذه؟ -y هذه صافو دير اذا كانت لا كوموند تحتاج كونفيرماسيون ولا، الور لا ريبونس بار ديفو هي يس. داكور دونك كي ندير هذه مش راح تخرج لي هذيك لا كيستيون تاع دو يو وانت تو كونتينيو. دونك هذه حاجه اوبسيونيل مليح تعرفوها، مي هي ماشي بروبليم. تقدروا تلونسيو لا كوموند بلا -y ومن بعد يقول لكم دو يو وانت تو كونتينيو تقولوا يس وديروا اونطري. داكور مي حاجه مليحه تعرفوها. دونك اذا روماركيتو راه ما افيشاليش لا كيستيون هذيك دو يو وانت تو كونتينيو، ديريكتومون افيشالي وركينغ. دونك بدا يخدم، بدا يتيليشارجي. دونك هاو ينستالي. دونك نورمالمون مش راح يدي بزاف وقت. فوالا دونك كملت الانستالاسيون تاع بي اش بي. تحبوا تكونفيرميو بلي بي اش بي راه انستالي، اكتبوا بي اش بي موان في باش يعطيكم لا فيرسيون تاع بي اش بي انستالي. دونك هاي لكم لا فيرسيون انستالي هي 7.4.3. دونك هذه هي لا فيرسيون انستالي. فوالا دونك لا كيستيون كي سبوز، اسكو نقدر نانستالي بليزيور فيرسيون نتاع بي اش بي في لا ماشين تاعي؟ لا ريبونس بيان سور هي وي. نجربوا باغ اكزومبل نانستاليو لا فيرسيون 7.3. دونك نرجع لا كوموند تاعي تاع قبيل، ندير sudo apt install php 7.3 ونشوفوا اسكو تمشي ولا لا. وما حبتش تمشي سي با علاش. sudo apt install php 7.3. بون نجربوا 7.2. يقول لي unable to locate package php 7.2.
نعاود نسيي سي با علاش محبوش يمشيو نسيي مع لا فيرسيون 5.6 كيف كيف بون كيما راكم تشوفوا كي نحب نانستالي لي فيرسيون 7.3 ولا 7.2 لي فيرسيون بريسيدونت تاع بي اش بي راه يدير لي ايرور يقول لي ما لقيتش لو باكاج دونك نسييو دو كوموند هادو بالك يحلوا لنا لو بروبليم دونك نانستالي سوفتوير بروبرتيز كامل فوالا سي بون سي انستالي نزيد نانستالي الريبوزيتوري دونك يقول لي بريس انتر تو كونتينيو دونك ندير اونطري بون بي اش بي هكذا راه انستالي بي اش بي 7.4 راه انستالي انا واش حبيت نزيد دونك اذا صلحت لي حبيت نزيد نستالي لكم فيرسيون واحده اخرى ولا زوج باغ اكزومبل 7.2 7.3 باش نعلمكم كيفاش تسويتشيو ما بين لي فيرسيون تاع بي اش بي في لو سيستيم تاعكم مي سينو هكذا بي اش بي راه انستالي لا فيرسيون 7.4 راهي انستالي مي او كا او تحتاجوا بليزيور فيرسيون حبيت نوريكم كيفاش تنستاليو بليزيور فيرسيون و تسويتشيو بيناتهم تخدموا بهم كامل دونك دوكا نرجعوا ننستاليو لي فيرسيون 7.4 و 7.3 دونك نعاود هذه 7.4 بون سي انستالي بصح نعاودها معليش نورمال يقول لي already installed بون راح يابجريدي معليش دونك لقى بلي 7.4 اكزيستي بصح راه رايح يابجريديه بونس انستالا 7.4.9 ومن قبيل انستالا 7.4.3 دونك نفيريفي لا فيرسيون دير بي اش بي موان في مازال راه يافيشي لي 7.4.3 دونك سي لا ميم فيرسيون صح دوكا نلونسي 7.3 شوف تراش اذا يلقاه ولا لا دونك يلقاه دونك لي كوموند لي اكزيكوتيتهم خلاو لو سيستيم تاعي يلقى لي باكاج نتاع بي اش بي دونك شغل اكتيفيت ريبوزيتوري اللي هو لو ريبرتوار اللي فيه لي فيرسيون تاع بي اش بي فوالا دونك انا راح نانستالي مادام مشات لي راح نانستالي 7.3 و 7.2 و 5.6 دونك راح نزيد نانستالي 3 فيرسيون تاع بي اش بي من بعد نتعلمو كيفاش نسويتشيو ما بين لي فيرسيون باردون وراح تشوفوا باللي ماشي حاجه صعيبه داكور جوست دو تروا كوموند تشفاو عليهم ولا تقدروا ميم تحطوهم دون ان فيشي هكا كي تحتاجوهم دير لهم كوبي كولي ماشي شرط تحفظوا هاد لي كوموند فهموا برك كومون سا سباس سي با لا بين تسيو تحفظوا باسكو هكذاك تتعبوا قادر ميم تكرهوا سيو تفهموا كومون سا سباس ولا كوموند ميم تنساوها تقدروا تحطوها في بلاصه معينه تونجستريوها وترجعوها داكور دونك قريب تكمل لو تيليشارجمون تاع لا فيرسيون 7.3 كيما راكم تشوفوا هنايا دونك ابري تيليشارجمون راح ينستاليه فوالا دونك راكم تشوفوا في لا بروغريسيون تاع الانستالاسيون
ابري الانستالاسيون تاع 7.3 راح نزيدو نفيريفيو لا فيرسيون تاع بي اش بي، راح نشوفو اسكو مازالو يخدم بلا فيرسيون 7.4 ولا اسكو ولا يخدم ب 7.3. دونك هاو يكري في لو دوسي هذا او تي سي بي اش بي 7.3. دونك شاك فيرسيون تاع بي اش بي يكري لها ان دوسي اللي يحط فيها لي فيشي سيرتان فيشي تاعها. دونك تروحوا للدوسي او تي سي سلاش لو دوسي بي اش بي، راح تلقاو بلي شاك فيرسيون عندها دوسي تاعها. 7.4 عندها دوسي و 7.3 عندها دوسي. فوالا دونك كملت الانستالاسيون. فوالا دونك دوكا ندير بي اش بي موان في. دوكا نشوف اسكو راح يعطيني 7.4 ولا 7.3. دونك هنا كاتب لي 7.4. دونك انستالينا 7.3 راهي مانستاليا بصح ماهوش يخدم بها. داكور كاينه حاجه لازم نديروها باش يعود يخدم ب 7.3 ما يخدمش ب 7.4. لازم نقولوا له حنايا، لازم نقولوا له اخدم ب 7.3. دونك من بعد نشوفوا كيفاش واش هي لا كوموند اللي نستعملوها باش يولي لو سيستيم يخدم ب 7.3. جوست نوريكم لو دوسي هذاك او تي سي سلاش بي اش بي. دونك ندخلو ليه نديرو ls. دونك فوالا راكم تشوفوا كاين ان دوسي بور شاك فيرسيون. كاين ان دوسي واسمو 7.3 اي ان دوسي واسمو 7.4. لو كان نزيدو نانستاليو 7.2 راح نزيدو نلقاو هنا ان دوسي واسمو 7.2. داكور دونك نزيد نانستالي 7.2 بلا ميم كوموند. دونك في بلاصه 7.3 ندير 7.2 ونلونسي الانستالاسيون. دونك لقى لو باكاج وراه بدا ينستاليه. دونك بريسك كمل الانستالاسيون تاع لا فيرسيون 7.2. دونك كيما راكم تشوفوا او يكري في لو دوسي 7.2 باردون. دونك كيما قلت لكم بور شاك فيرسيون يكري ان دوسي. دونك كيما العاده نفيريفيو لا فيرسيون تاع بي اش بي. دونك راح نلقاوها 7.4.9 كيما قبيل ونزيدو نديرو ls نشوفو اسكو كريي لنا لو دوسي 7.2. دونك كيما راكم تشوفو كريي لنا لو دوسي 7.2. داكور نزيدو نانستاليو فيرسيون وحده اللي هي 5.6. خي هكذا مانيش غلط. فوالا 5.6. دونك ندير اونطري. دونك الانستالاسيون تاع بي اش بي 5.6 كملت. نفيريفي لا فيرسيون تاع بي اش بي مازالها 7.4.9. نشوف اسكو تكريا لو دوسي 5.6. دونك تكريا. دونك علاش راني ندير هكا حبكم تفهموا واش راه يصرى واش راه قاعد يصرى. انا نستاليو في فيرسيون تاع بي اش بي بصح السيستم مازالو يخدم بلا فيرسيون 7.4.9 وراكم تشوفوا بلي شاك فيرسيون عندها ان دوسي في او تي سي سلاش بي اش بي. داكور هادو كامل راني نوري لكم فيهم اكسبري باش تفهموا. داكور دونك دركا نروحوا الحاجه ايسونسيال اللي على جالها راني نستالي في هذه الفيرسيون. كيفاش نسويتشيو ما بين لي فيرسيون؟ شوفوا هاد لا كوموند كي تسيزيو هاد لا كوموند sudo update alternatives config php.
يعني راني نشوف واش معناتها هاد لا كوموند، راني حاب نشوف ولا نكونفيغوري لي فيرسيون التيرناتيف تاع بي اش بي اللي كاينين. حنا واش عندنا لي فيرسيون التيرناتيف تاع 7.4، عندنا 7.3 7.2 5.6. دونك نديرو اونطري ونشوفو واش راح يعطينا. دونك ايفيكتيفمون راهي قلنا هنايا باللي كاين لي فيرسيون 5.6 و 7.2 و 7.3 و 7.4 وباللي لا فيرسيون utilisée par le système هي 7.4. كيفاش تعرفوا لا فيرسيون utilisée par le système؟ تلقاو قدامها ايطوال، وين كاينه هاد ليطوال صافي دير هذه هي لا فيرسيون بار ديفو تاع لو سيستم. دركا كيفاش نبدل لا فيرسيون بار ديفو تاع لو سيستم؟ باغ اكزومبل حبيت نروح لا فيرسيون 5.6، كيفاش ندير؟ او يقول لي هنايا اذا راك حاب تبدل press enter to keep the current choice، يعني دير اذا حاب نقاردي لا فيرسيون هذه 7.4 ندير اونطري، واذا راني حاب ندير فيرسيون واحده اخرى نسيزي النيميرو تاعها. بون انا حاب نروح ل 5.6 النيميرو تاعها شحال 1، دونك نكتب هنايا 1 وندير اونطري. دونك نورمالمون لو سيستيم دركا ولا يفونكسيوني بلا فيرسيون بي اش بي 5.6. دركا كيفاش نفيريفي باللي راه فريمون ولا يخدم لا فيرسيون 5.6؟ ندير بي اش بي موان في، ندير اونطري. دونك واش راه مكتوب هنايا؟ مكتوب بي اش بي 5.6. دونك لو سيستيم ولا يخدم بلا فيرسيون 5.6 تو سامبلومون. هكذا تسويتشيو من فيرسيون لفيرسيون. دوكا نروح لا فيرسيون باغ اكزومبل 7.2 ولا 7.3. 7.3 النيميرو تاعها شحال؟ 3. دونك نكتب هنايا 3 ندير اونطري، من بعد ندير بي اش بي موان في باش نكونفيرمي بلي راه يخدم ب 7.3. دونك شنو مكتوب هنايا؟ بي اش بي 7.3. دونك هذه هي لا فيرسيون اللي يخدم بها لو سيستم. دونك هذه هي الحاجه اللي حبيت نوريها لكم. الانستالاسيون تاع بي اش بي سهله، مي هذه واش راكم تشوفوا دركا الانستالاسيون تاع بليزيور فيرسيون تاع بي اش بي وتبدلوا من فيرسيون لفيرسيون، هذه حاجه طريز امبورطونت انكم تعرفوا تخدموا بها في اوبونتو. داكور. دونك فوالا جو بونس هذا واش حبيت نوري لكم في هذا لا فيديو. سي تو. دونك تعلمنا كيفاه ننستاليو بي اش بي، تعلمنا كيفاه ننستاليو بليزيور فيرسيون تاع بي اش بي، وكيفاه نسويتشيو ما بين لي فيرسيون. دونك هكذا نكون كملت لكم الانستالاسيون تاع اباتشي ماي اس كيو ال اي بي اش بي في اوبونتو. دوكا عندي لونفيرونمون تاع ديفلوبمون ويب. دونك في لي بروشين فيديو ان شاء الله راح نسيي نبدا لكم اون سيري على لو لونغاج بي اش بي. دونك اشاك فوا نتعلموا حاجه راح نبدا بلا باز ونتعلموا بشويه بشويه. دي فوا نتعلموا بي اش بي، دي فوا اتش تي ام ال، دي فوا سي اس اس، دي فوا جافا سكريبت. دونك اذا عندكم دي كيستيون ولا دي بروبوزيسيون ولا دي كومونتير خليهم لي في لا بارتي كومونتير تاع هاد لا فيديو. اي على بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.